الشجره شكلها جميل. هابي كريسمس. طبعا بقى يا جماعه اشترينا الحاجه دلوقتي وهوريكم احنا جبنا ايه واحده واحده. بصوا اول حاجه احنا جبنا اللي هو ده اللي هو بيتحط بقى في الشجره وكده. تمام جبنا منه دستة يعني. جبنا ده احتياطي شكله حلو. تمام بابا نويل. جبنا ده بقى عشان يتحط على الحيطه زي هابي كريسمس كده. جبنا دول بقى اللي هي الهدايا اللي بتتحط في الشجره وكده الحاجات دي كلها اهو. تمام جبنا منها اهو الالوان بتاعتها. دي طبعا هنحطه برده على الحيطه فوق يعني دول مع في حاجه دي انت تلبسيه في الشتاء. ماشي بس ما نوصل لها. ها شايفين؟ بصوا اجراس وحاجات. بصوا جايبين احنا حاجات ياما قوي للتزيين. بصوا جايبين حاجات ياما. بصوا ده الشجره دي هتبقى جامده. ده بقى بيتحط مع ده هوريلكم. بصوا اجراس. الجرس شايفين؟ ده ايه؟ ده ايه؟ ده تلج برضو بيتحط فيه. تمام وجبنا اللايت ده عشان برضو يتحط فيه. تمام وجبنا برضو اللايت الاحمر ده. تمام ودي بقى النجمه اللي بتتحط فوق الشجره خلاص. وجبنا برضو اجراس تانية اهي. ده ايه؟ وده اللي هو بتاعت بابا نويل العصايه. ودي بقى مع دي بصوا هزي فدي دول كده كلهم بيتحطوا على سلك لايت وبيتحلقوا على الحيطه. تمام بيبقى شكلهم حلو يعني. ما عادش تمام جايبين منهم ايه شويه حلوين. جبنا دول برضو التلج دول. تمام وجبنا برضو دول وخلصنا. دي بقى ايه شكل الشجره. تمام ادي الشجره كلها. تمام تعالوا بقى اقول لكم احنا هنزينها ازاي وهتخليكم معانا واحنا بنزينها. وبكره خليها فوق عشان تعرفي تعمليها. وبكره استنوا فيديو واحنا بنزين الشجره. هنمسك دي الاول هنزين دي وبعد كده هنزين دي عشان ما نتلبخش. تمام فتعالوا يلا. هتزيني؟ ايوه يلا. طب شوفي ايه المطلوب مني. انا هناولك لان ما اعرفش ازين. انت اللي هتزيني. ولا انا ما بعرفش يا جماعه. ولا انا ما بعرفش ازين فعلى الله. والله على طب الله. خليها بس خليها فوق عشان تعرفي تعرفي تعمليها كده عشان تبقى ده باينه. كده أفضل. حطيها. اصناف لسه ما خلصناش كمان. واخيرا بعد تعب رهيب احنا متنا. مش عايزه اقول لكم ان احنا اوريها لهم ولا ايه؟ اقفل النور استنى خليك ماشي ماما. انا هنور مره واحده. لا استني هنوري حطي ثانيه ما تبينش. يلا بس استنى وين ده كده شكلها من بعيد. ده شكلها يا جماعه من بعيد كده. لف بقى.
كل سنه وانتم طيبين. طبعا اخدنا بقالنا 3 ساعات بنعمل فيها بصل صباعي كانت لازقه. نحطها على الحيط عادي تمام، ممكن نحطها هنا برضه. بصوا التفاصيل بتاعت الشجره بتاعت الكريسماس. شايفين؟ شدي من عندك احنا يا مش ماما. راضيين نعمله الا فين؟ سيبي ماما، سيبي دي، سيبي دي اهو شايفين؟ احنا مش راضيين نعمله غير في الشقه الجديده. اهو بس ايه هنسي شايفين؟ سامعين؟ الجرس. سامعين؟ تمام؟ بس في الشقه اللي فوق بقى ان شاء الله باذن الله هنعملهم، لان هنا خلاص بقى ما عادش حاجه. حرفيا اتنفخت. يفتحي الشجره يا روان والنور. بصوا والله العظيم اتنفخت. بس شكلها جامد، يعني انا فرحانه ان النتيجه دي اللي وصلنا لها، يعني نتيجه كويسه. انتوا فاهمين؟ عارفه كده ازاي فيها ومصحف الشيخ بجد شكلها جميل جدا. كل حته فيها تفاصيل. المهم ده هو فكره فيديو النهارده. استنوا بقى فيديو بكره هيبقى برضو جمدان. تمام؟ بحبكم جدا جدا، وهو ده يكون كل سنه فيديو وانتم النهارده. طيبين يا رب. يا رب سنة سعيدة تكون عليك. نختم فيديو النهارده، مش لايك الفيديو، سبسكرايب القناه، بس كده. سلام. باي.